هاتوا لي الطيار والجرمل اشد واغادر الديره، ادام العيب فيها حل والجيد يسعوا لتقهيره، ادام العيب فيها حل والجيد يسعوا لتقهيره، قد الخلا والشعب افضل من عشره العايب، وتقديره ما كنت اظن الوفا يختل، والجيد يتقبل العيره، ان قلت بصبر وبتحمل تكوي على صدري وغيره، اي كان في هامته قد زل من قرة سبيل تقديره، وكان بالصدق يتجمل والجود والعز له سيره، ذيك اللي مثل بي وافضل وراعي الشور والخيره، فجأة الباب الوفاء قفل وقدره بعد تسكيره، ذي بالوفاء للردى بدل ولطخا بعد تطهيره، يوم اختلف وعده الاول والصدق جف من بيره، العيب في الشخص لا قد حل معدوم طبه وتجبيره، مثل الوباء لا قد تخلل يزداد فعله وتأثيره، في صاحبه كل ما توقل بين العرب زاد تشهيره، في صاحبه كل ما توقل بين العرب زاد تشهيره، يسوق راعيه لا منزل ويزيد بخسه وتحقيره، في صاحبه كل ما توقل بين العرب زاد تشهيره، يسوق راعيه لا منزل ويزيد بخسه وتحقيره، من يقبل العيب باينذل وينتزع كل تعبيره، لكشف الاندال يتسجل ويتم نقله وتصديره، من بين الاجواد باير حل العيب فيزه وتعشيره، احنا على الجود نتعامل والعز ماشي لنا غيره.